من انخى بيت زامل، لان عندي كل ثقة بشيخ زامل انه صاحب حظ وبخت، وانتظر بس يعطيني مراد يلا اسوي له غدا. واليوم وياي منو؟ بيت زامل بكاملهم. احنا بخدمتك. ابو جعفر الساعدي، والله نخيت زامل على قضية معينه. ليش بيت زامل صاحبين حظ وبخت؟ احكي لي. اتعامل ويا ناس عصابة اهل الزوري، هذولا مشكلة اهل الزوري، بس انا يمكن قدرت لهم. وتالي ويا اهل الزوري يعني شلون بيهم تالي؟ يلا والله اسم اسم كلكم اجيبكم ان شاء الله، باذن الله باذن الله، والا افضحكم يا اهل الزوري. سهله. لا، القانون يقضي على هاي العشاير اللي هم كلهم 56، لو تسووا لي حل لو هاجر خارج العراق، الكل لازم تدخل للسجن.